قصيدة جميلة وصلتني من الصديق أحمد جواد محمد العطية. روحي ملت للشاعر محسن الشطري. يقول دق بساميرك بروحي وفيض الدم قطرة قطرة، ولم سوالف شوقنا وذيك المسرة، مش كل ليلة تمر وياك قمرة. راح مد الشوق وتعدى وجزانا وهذا جزرة، اتكلفت روحي بحزنها ولا يمر هالشوق مرة. يل حسبت محبتي وياك بالصحبة الدرب، روحي ملت لا تغرن بدمعة وكحة وتنتحب، حتى لو عطشان ذبك يا نزيز الماء ما ينفع شرب. عشرتك ماي وتبدى والعذر شيء في ديل كلك كذب، قلب حمل كل ونينه ولا رضى بحملك عتب. فارقت ليلك نجومه وحمل ضعون العشق، وقلبه تاب من المحبة الكلها بس ضيجة خلق. اش كثر روح شوغتها وقلب بودادك مرتة، ولك ناطور على حبك تدري بودادك شتلته. والسرنطر طرقعيت الليل بعيونه ودفنته، وقلت توفي وكذبت عين تقول ابدا ما شفته. ولان قلبك مو ذاك ولان قلبك مو ذاك قبل جربته وعرفته. بساع ورانا الليالي ولا عرف طار المحبة ولا ذكر. آخ يا سم الحيايل كنت أظن أحلى من ماي الشكر. آخ يا شمس الشتاء كذابة ما ردت مطر. آخر عيد الثريا أبد ما عندك صديق، قلب تاب من المحبة الكلها بس ضيجة خلق، الكلها بس ضيجة خلق.